سيبك من الشويتين دول يا نصرة. نصرة بنتي اللي أنا مربيها لا تعرف تمد في غضب ولا في زعل أكتر من يومين تلاتة، وبعد كده بتحن على طول. ومين قال لك إن أنا زعلانة يا معلم؟ أمال اللي أنت عملتيه معاه زي ده تسميه إيه؟ حق ربنا. استنيته مرة واتنين ولما وجب لا بقى في زعل ولا يحزنوه. يا بنتي مفيش حد عارف اللي بينك وبين سيد أكتر مننا أنا. فلما تدوسي عليه وتبعدي عن بيته واخواته تبقي بتدوسي على روحك. بقول لك يا معلم، ما تفضك يا اخويا من موضوع المصالحه ده، اصل توبه يعني مش لايق عليك. فضك من الموضوع خالص، اصلك انت ما تعرفش الحكايه. اقول لك على حاجه تانية، ما تشوف لك اتنين تانيين تصالح وهم برضو هيوقروك ويقولوا عليك في الحارة إنك كبير الحتة. أقصى عليك يا ناصر، يعني أنا بعمل كل اللي أنا بعمله ده عشان الناس توقرني ويقولوا إن أنا كبير المنطقة؟ يا بنتي ده أنتوا ولادي، واللي يمسكوا يمسني. ولادك؟ بأمارة إيه؟ بأمارة ما كنت بتقطر الفلوس في حناكنا وإحنا عيال مش مستورين؟ ولا بأمارة وقفتك جنبنا في المرة قبل الحلوة؟ ما أنا طول عمري بحاول يا ناصر، بحاول حاجة عليكوا وانفذ وصية ابوكوا. انتوا اللي طول عمركوا بتقولوا لا، ومفيش على بوقكوا غير كلمة واحدة: كتر خيرك، احنا هنشيل لحمنا يا معلم سلطان. وشلنا نفسنا وصلبنا طولنا في وش بعض، في وش بعض يا نصرة، لغاية ما كلتوا لحم بعض. لحمنا واحنا اضرب تمام، وبعدين شوف لك حد محتاجك اكتر مننا كده. ماشي يا ناصرة بنت جد الله، بس خليك عارفة أنا ليا عندك حق. والنبي ما تنسى تربطه في كعب جزمتك وانت خارج، عشان احنا الحقوق عندنا جبرت، لا بقى لينا ولا علينا. مكشوف تبص له ولا خايف مني؟ لا عيب، اللي يعمل برمجي ما يداريش وشه، يحمر عينه كده يبص لي في عيني. يا خال اخرس ياض، مش عايز اسمع حسك. صبرت عليك مره واتنين وحذرتك ثلاثه واربعه، هتظبط هظبط معاك، هتصدر لي الهبل هسيب الدنيا تفرم فيك. حتى انت يا خال هتيجي عليا؟ انت اللي جيت على روحك ياض. ياض عايز تبقى وسخ، عايز ايه من دنيا زي دي؟ والنبي يا خال ما تسيبنيش، وحياه اغلى حاجه عندك وغلاوه امي. مش عايز اقعد هنا لوحدي، مش عايز احس اني بقى ململك. متخافش يا حمار، مش هسيبك، انت بالذات مش عارف افرط فيك، بس تظبط وتسمع كلام مفهوم. ينفع يا طيب، ينفع تتسحب من ورايا وتروح تشتغل مع سيد الراجل اللي رمى معلمك في السجن؟ كنت فاكرك انصح من كده يا ياض. كنت مفكر ايه يومين السجن بقى هما اللي هيوقعوا المعلم فوضى الاسمر ويوقفوا تجارته يا اخيخه؟ السجن للجدعان يا معلم، بس الطمع في النسوان تسميه ايه؟ مغير انت بقى عشان نصر ها؟ بس يا معلمك عشان حرمة خسرتها؟ ما انت بعتني عشان تكسبها يا جدع. ماشي يا طيب. عارف انا اللي مش هغير منك، عارف ليه؟ عشان انت رميت ايدي ياض. قصيدة يا معلم، قصير. بس انا عايز اعرف بقى، رباية ايدي ده لو طلبت منه عب سيد بوخارست هنا في حجري هيعمل معايا واجب ولا احلى واجب وتحايل؟ بس اعمل كده ليه لما اوصل كله بتمن؟ هتقدرني بكام؟
طبعا. يا اتغيرت قوي. طيب بتتشرط من اولها؟ الدنيا بتغيرنا كلنا يا معلم، بس انا شايف ان انت مش هتعرف تحاسب ولا تقدر تحاسب، فانا بقى لازم احوشها للي قدرها صح. يونيا حكت لي على اللي حصل بينها وبين نصر، كانت بتحكي لي وقلبها بيتقطع عليها، حسستني ان نصر قلبها على الدنيا كلها واخده في وشها. مش نصر بس يا ميسا، بيت جدلة كله اتقلب على بعضه. استغفر الله العظيم يا رب. ايه اللي بتقوليه ده يا بيت؟ كل حاجه وليها حل غير ان ولاد جدلة يتخانقوا مع بعض. مش باين لها حل المره دي خلاص. يعني ايه؟ هي ايه العباره بالظبط؟ بخارستا قال لي نفس الكلام، جالي وهو مهموم شايل كده من الدنيا كلها كانه مش عارف يعمل اي حاجه. هل ايه هو جاي يقول لنا تعاليها دي؟ بخارستا هو السبب في اللي احنا وصلنا له ده، طلع حد تاني كاننا ما كناش نعرفه ولا عايشين تحت جناحه السنين اللي فاتت دي كلها. خسرناه وخسرنا نصر في نفس الوقت. انا امبارح بس حسيت اني بتيتم من جديد يا ميسا. يا لهوي اللي بتقوليه ده يا بنت؟ انت اللي بتقولي كده على بخارست؟ ده مصارين البطن بتتعارك وبترجع تتصالح. بعد اللي اتقال امبارح الرجعه صعبه. اخواتي كانوا معبيين، كل واحد طلع اللي في صدره في وش التاني من غير ذواق، كاننا مش اخوات او كاننا كنا اخوات وعايشين طول عمرنا مستنيين الفرصه عشان نخسر بعض. الكلام بيتنسي يا حبيبتي، رجعيهم انتوا لبعض، دي وزة شيطان وهتروح لحالها إن شاء الله. أنا؟ إزاي بس؟ يا ريت كنت أقدر. كلمي نصرة صلحيها على بخارست وكده تبقى اتحلت. ما بقاش ينفع، ما بقاش ينفع يا ميسا، ولو نفع ما تجيش مني أنا. أنا الغلط ركبني من ساسي لراسي، ما استجراش أرفع عيني فيهم أبدا. يعني إيه؟ يعني هي كده اتربطت؟ خلصت على كده؟ سيبي الأيام تحلها، ده لو مكتوب لها تتحل. غير يا معلم فوده، ما قلنا زيك زي غيرك، يعمل بقى روحك كرامه ما تنيهاش، ولا مجاورتك للرمم قلت مزاجك؟ لم لسانك يا سيد. اهبط واقعد في دار معلمك، الليله ليله معلمين كبار. مش انا اللي تعمل عليا شويتين دول يا سيد. اهدى اهدى يا صلاح، انا مش زعلان يا سيد، معلش. انت برضك معلم كبير يا سيد وليك مهامك، بس انت ولا مؤاخذه فهمتني غلط، انا مش جاي اعيده، أنا جاي عشان ليلة تانية خالص. ليلة إيه اللي مقصر؟ أنا سمعت إن البضاعة المرة دي مش وردية حقيقي، وإنك ناوي تحقنها بكيمياء تحمي طلق السوق. طالما المعلم سيد ما ناولكش من نفسه يبقى عرفت تمامك، خليك في اللي تعرفه تسلم. طب وبعدين بقى؟ إحنا مش قلنا إن دي قعدة معلمين كبار وبس؟ وبعدين عيب يا سيد، أنا برضك المعلم فوضى الأسمر اللي علمك كل أصول الشغلانة، وليلة صغيرة زي دي أصرفها بطرف المعلقة. صح، المعلم فودة عنده حق في دي، وأنا بصمله بالعشرة كمان، عشان كده أنا موافق، بس مش زيك زيهم. لا، يا نتساوي بالكل يا بلاش منها خالص، وتبقى أنت الخسران. أنا هديك نفس حصتهم يا معلم، بس هتدفع المهر في نص المدة بتاعتهم. ده تمامك عالي وتقدر تعمل اللي هما ما يقدروش يعملوه، بس ورحمة أم معلم فودة لو ساعة واحدة قلت منك زيادة لا خليك ترجع تسترزق في اللحمة تاني. بيتك يا ست الستات، وقبل ما تخطيه تاني وانت على ذمتي هكون فورته كله، وحياتك ما تخشي على اشياء من قديمه. تقصد العفش ولا اللي هرس العفش؟ وكله قديم يا معلم. قصدك سلوى، من غير ما تفكري خدت لها مكان تاني، بس لو عايزاها تفضل معاكي هنا عشان تخدمك برضك تأمري. انا ما تلزمنيش دره.
حتى لو كانت خدامة، لا هنا ولا في مطرح تاني. قلت ايه؟ ماشي، اعتبريه حصل وكل اللي سبق وعدت بيه. مهرك يا ست الستات تقلك ذهب، الشنطة توصلك لغاية فرشتك، وابن الكفاءة يبات في حضنك من بكرة. راضية؟ مهرك مقبول يا معلم، بس ابني بقى أنا عايزة أربيه، أنا عايزة يدوق اللي عمله فيا. أمال إيه اللي يرضيكي؟ إن ينزل من بيتنا بالفستان الأبيض وكل أهل الحارة يشوفوا فرحتي. أحلى زفة تتعمل لك في النصرية تمن، والأرض تتفرش لك ورد وحنة، ونخزق عين اللي ما يفرح لناش. إمتى بقى نتم فرحتنا؟ مش قبل ما تتم فرحتنا، اتفق الأول. على إيه؟ على مين؟ سيد اللي طلبتني عشان تكسره. مين بس اللي دخل في دماغك الكلام ده؟ طب ورحمة أمي وأبوي؟ سيب الميتين ورحمتهم، أنا مش جاي أعاتبك، أنا جاي أقولك إن اللي جاي كله هيبقى على مزاجك. بص يا معلم، أول ما إيدي تربط في إيدك تحت منديل المأذون، مش هنبقى بنتفق على حال ربنا وبس، هنبقى بنتفق على سيد اللي قهرني وسرق فرحتي، عايز ادوقه من الطين اللي طفحهولي. قدها ولا نفضها؟ سمي بصوت عالي واقري الفاتحه. انا بجد مش قادره افهم، انت ازاي قادره تنزلي من بيتك؟ ازاي بتمشي في وسط الناس؟ انت بتركبي مواصلات عادي كده؟ هو في ايه حضرتك؟ في انك لسه بتشتغلي هنا. ازاي قادره تقابلي زمايلك؟ ازاي واقفه قدامي بعد كل اللي حصل؟ وانا اذيت حضرتك في ايه بس؟ لحد دلوقتي لسه، لكن وجودك هنا اكتر من كده احتمال ياذيني، ودي حاجه انا مش هقبلها. يعني حضرتك مش عايزاني اشتغل؟ بتطرديني؟ انت شايفه ان في حل تاني غير كده؟ حطي نفسك مكاني، سمعة المكان ده انا بنيتها في سنين، مش مستعده اجي دلوقتي واهدها عشان خاطرك. وانت عملتي اللي انت عايزاه، مع اني نصحتك قبل كده انك مش قد عادل واللي زيه، وانت ما سمعتيش كلامي. كان نفسي اعمل اي حاجه لنفسي، زهقت من الفرجه على الحياه من بره وانا واقفه مكاني ما بتحركش. حقك، بس والله اللي يعمل حاجة بقى يستحمل مسؤوليتها. انتي سوري يعني فضحتك بقت مسمعة في البلد كلها، وانا مش هينفع اتحملها معاكي. اقعدي في بيتك لحد ما الناس تنسى الحكاية دي خالص وينسوك انتي كمان، ده احسن لك انتي. انتي ايه اللي جرالك؟ من امتى بتناولي الدنيا اللي هي عايزة منك؟ فودة يا نصرة، فودة. بتخلصي في نفسك ولا بتخلصي في اخوكي؟ لا ده ولا ده، كفاية بقى يا اختي، انا تعبت في حياتي، من حقي الاقي الراجل اللي يقدرني ويعرف مقامي. فودة اللي هيقدرك ويعرف مقامك؟ خلاص بقى ليكي سارة اللي يقدر يشيلك. عندك يا ميسا، جرى ايه يا اختي؟ ما تجيش منك انت، انا خسرت الكل، ما فاضلش غيرك. اخسريني يا نصر، اخسريني، اهون عليا من انت تخسري روحك. انت عارفه يا بنت، لو انت رايده ورحمه امي لكنت فرحتلك من قلبي وزغروتي ملت الدنيا دي كلها. بس انت تطيقي العمى ولا تطيقهوش، بترمي نفسك في حضن واحد انت ما بتحبهوش ليه؟ بترخصي قلبك ليه يا بنت؟ قلبي رابطني في مكان، كل ما عاوز يختعمل حاجه يردني. كفايه بقى، انت فكرك ان انت هتتهني؟ قلبك مش هيطوعك، هيندمك في كل مره يلمسك فيها اللي اسمه فودة ده. قلبي مات يا ميسا، ما بقاش فاضل لي غير راسي،
هي اللي هتحقق لي كل اللي انا عايزاه. قلبك ما ماتش يا نصر، قلبك موجوع، موجوع على اغلى حاجه في حياتك، سيد، سيد اخوك يا نصر. مش عايزه اسمع اسمه، انت فاهمه؟ هجيب سيرته مره واتنين وتلاته يا نصر، عشان هو ده اللي هيردك عن السواد اللي في قلبك ده، هيضيعك مننا كلنا. خلص الكلام يا ميسا، فضة هتجوزه غصب عن الكل وغصب عن نصرة نفسها.